والبنات ديال Always Together، واش تسطيتو؟ واش حماقيتو؟ واش انا حاطه التصويره؟ لا لا، كتبقاو تحلوا بزاف وبلا قياس. ça n'a rien à voir التصويره مع ليلى ومشيتو حطيتو، راه حشومه، راه بالعكس راه نتوما اللي كتجبدوا الصداع. التصويره حطيتها على راجل، واللي كيعرفوني مزيان depuis des années عارفين على من وشكون و copier-coller ديال من. ناري ما قتلتوني بالضحك، ولكن merci beaucoup، كنت محتاجه نضحك. اوه بركة من التحليل الخاوي please. موضوع ليلى سديتو ولا يحسب لكم انا ظلمها، وهذا القران يخرج فيا اذا ظلمتها، وهذا القران وحياه هذا القران ودي. ولا هي عندها الجرأة قول لها تقول لكم la dernière capsule اللي صورات علاش طيراتني منها، c'est tout. وكنعاود نقول وحياه هذا القران يخرج فيا هذا القران وما يسهلش عليا الله الا ظلمت ولا قلت كلمة وحده كذوب في حق هذيك السيده. وانا les apparences sont trompeuses، والهلا يوريكم الكواليس، حيت الحقيقة شي والخيال شي تاني. وانا كيف ما قلت الا ظلمت شي، وانا je suis pas le genre اللي فيما نبوستي شي حاجة تحسبوا كنحشي ليها الهضره، ça n'a rien à voir. انا شي حاجة اللي ضراتني بزاف، بقى فيا الحال بزاف، هضرت فيها وسديت وكيف ما قلت لكم ما كايناش شي حاجة اكثر من الله واكثر من القران. انا كنعاود نقولها الا ظلمت هذيك السيدة ولا قلت شي حاجة غلط في حقها ولا عندها هي الجرأة تحلف بالقران، صافي وسالينا. اما داك السينما ديال واحد كيبوستي باش يبين راسو بريء، مهم. خلاصه القول انا حيت كنبوستي بزاف ديال les proverbes وحياتي كاملة وكنبوستي التخربيق، donc ماشي فيما نبوستي شي حاجة تليوها معاها وصافي please، parce que وليت كنقول غادي نبوستي شي حاجة غادي يحسب.